اي ملا بنا، اول مرة نجرب واي بنينة. اي نعم واي بنينة، وزيد ارخص وحدة في تونس كاملة. هذاك علاش حلقة اليوم حاجة مختلفة و spéciale، وين جربت Ultra Whey من شركة American Wolf بال goût blueberry. وعلاش هي خير من les whey الموجودين في السوق الكل؟ خاطر ال goût نتاعها جديدة، ما فماش في حتى whey اخرى، وبنينة بالحق، حاجة مميزة. وزيد هي ارخص whey في تونس وتمتاز ب trois sources de protéines، معناها الامتصاص نتاعها باش يكون بطيء وطويل الامتصاص، هكاك البدن باش يستفاد منها اكثر، باش يخليه العبد يزيد ويحسن في ال masse musculaire نتاعو، خاطر باش تكمل له احتياجه الكامل من البروتين. وهي الحكة الكل فيها 2 كيلو، تلقاوها في هنما Nutrition ب 169 دينار فقط، والتوصيل في اقل من 24 ساعة ومجاني. وزيد تلقاو عندهم goût ات اخرين كيما ال vanille وال chocolat وال cookies. ادخلوا اعملوا طلة، ولاي تفاصيل اخرى كلموهم على ال page نتاعهم. والسلام عليكم يا احلى الناس.